هنتكلم عن الاحتباس الحراري، وهنعرف يعني ايه احتباس حراري واسباب الاحتباس الحراري، وكمان هنعرف اثار الاحتباس الحراري على البيئه والانسان، وعلاقه الاحتباس الحراري بالحرائق المنتشره حاليا في اغلب انحاء العالم. فلو حابب تعرف اكثر عن الاحتباس الحراري كمل الحلقه للاخر وخلينا نبدا. اول من اكتشف الاحتباس الحراري هو جون فوريه في سنه 1824، وتم تحديد ظاهره الاحتباس الحراري كميا على ايد سيفانت ارينيوس سنه 1896. ودلوقتي الاحتباس الحراري هو ظاهره بيتم فيها امتصاص واصدار الاشعه تحت الحمراء، وهي اللي بتسخن سطح الارض نتيجه لزياده الغازات الدافئه في الغلاف الجوي. والغازات الدافئه منها اللي بينتج طبيعي، وده ما بيكونش ناتج عن الاستعمال البشري، وليها اثر احتراري على الارض بيوصل ل 33 درجه سيليزيوس. وبدون الكميه دي من الاحترار الطبيعي الحياه هتكون مستحيله على سطح الارض، لان هي اللي بتعطي الارض الدفء والبروده اللازمه عشان نقدر نعيش. ومن الغازات الدافئه اللي بينتج بناء على النشاط البشري على الارض، من الغازات الدافئه بخار المياه وثاني اكسيد الكربون والميثان والاوزون، بالاضافه لمركبات كلوروفلور الكربون واكسيد النيتروز. وحاليا في اجماع على ان النشاط البشري على الارض هو السبب في الوصول لحاله احترار الارض او ما يعرف بالاحتباس الحراري، وده منذ الثوره الصناعيه. ويقال ان ثاني اكسيد الكربون والميثان زاد بنسبه 36% الى 148% من خمسينيات القرن ال18، والارتفاع ده كان اعلى ارتفاع اتسجل من 650 الف سنه بناء على البيانات اتاخذت من عينات جليديه. وهنا اقدر اقول لك ان 75% من ارتفاع نسبه ثاني اكسيد الكربون كانت بسبب استخدام الوقود الاحفوري خلال ال20 سنه الاخيره. وهنا هتقول لي يعني ايه وقود احفوري؟ فانا اجاوبك واقول لك الوقود الاحفوري هو الفحم الحجري والفحم العادي والغاز الطبيعي بالاضافه للنفط. وال25% الثانيه بتتكون نتيجه لاستهلاكنا كبشر للموارد الطبيعيه زي قطع الاشجار وازاله الغابات. والاحتباس الحراري ليه تاثير على البيئه والانسان. فبالنسبه لتاثير الاحتباس الحراري على البيئه فده بيكون زي ذوبان الجليد في القطبين الشمالي والجنوبي وذوبان الانهار الجليديه، وده اللي هيؤدي بدوره لارتفاع مستوى سطح البحر وكمان ارتفاع درجات الحراره بشكل كبير، وده اللي هيأثر على الحياة البرية وبالتالي هجرة الحيوانات اللي فيها لأماكن أكثر برودة، بالإضافة لأنه هيحصل جفاف في الأماكن اللي هترتفع فيها درجات الحرارة، واللي بدوره هيؤدي لفقدان المحاصيل الزراعية ونقص مياه الشرب. ضيف على كل ده انتشار حرائق الغابات وزيادة خطر التعرض للفيضانات وقلة مصادر المياه العذبة في العالم. والاحتباس الحراري بما انه هيؤدي لذوبان الجليد، فالنتيجة المنطقية ان الجزر المنخفضة والمدن الساحلية هتغرق بالكامل. وبالنسبة لتأثير الاحتباس الحراري على الإنسان، فالاحتباس الحراري هيأثر على كل الكائنات الحية وبالأخص الإنسان، زي إنه هيتصاب بارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب نتيجة لارتفاع درجات الحرارة، بالإضافة لانتشار أمراض الكلى كنتيجة طبيعية من انتشار الجفاف. وكمان ارتفاع درجة حرارة المحيطات هتساعد في انتشار وباء الكوليرا لأسماك المحيطات واللي بيتغذى عليها الإنسان. ونتيجة لارتفاع درجات الحرارة هينتشر الذباب، وبالتالي هيكون في خطر للإصابة بالأمراض اللي بيحملها الذباب زي الملاريا. ودلوقتي ازاي نقدر نواجه الاحتباس الحراري؟ عشان نواجه الاحتباس الحراري لابد ان انبعاثات الغاز الدافئه زي الفحم الحجري والفحم العادي والغاز الطبيعي والنفط تقل. ويعتبر بروتوكول كيوتو اول اتفاقيه وقعت عليها 160 دوله الا امريكا وكازاخستان، وده كان بهدف تقليل اصدار الغازات الدافئه. وكمان لابد من تشجيع العمل الفردي والمجتمعي والاقليمي عشان نواجه الاحتباس الحراري، لدرجة أن البعض اقترح تحديد حصة الإنتاج العالمي للوقود الأحفوري وضرورة استخدام أنواع بديلة من الوقود زي استخدام الطاقة الشمسية وطاقة الرياح والطاقة الحرارية للأرض وطاقة المحيطات، بالإضافة لضرورة استخدام الهندسة المناخية أو هندسة المناخ، ودي بتكون بالتدخل المتعمد في نظام المناخ، وبيكون بإدارة الإشعاعات الشمسية عن طريق صرف أشعة الشمس على الأرض أو زيادة الانعكاسية في الغلاف الجوي بالدرجة اللي هتقلل من درجة حرارة الأرض، بالإضافة لإزالة الغازات الدافئة من الغلاف الجوي عن طريق فصل ثاني أكسيد الكربون من الغلاف الجوي أو احتجاز الهواء الكربوني لإزالة ثاني أكسيد الكربون منه، بالإضافة لإعادة زراعة الأشجار وإحياء الغابات من جديد لامتصاص ثاني أكسيد الكربون. وفي الأخير إن عجزنا عن تنفيذ كل اللي فات فما فيش على البشر إلا إنهم يتأقلموا مع الاحتباس الحراري عن طريق استخدام مكيفات الهواء، بالإضافة لهجرة الأماكن المهددة بالغرق نتيجة لارتفاع مستوى سطح البحر. وبالنسبة لمجال الزراعة هيتم زراعة المحاصيل اللي هتتناسب إما مع الفيضانات أو الجفاف، بالإضافة للاهتمام ببناء السدود. ودلوقتي هل في علاقة بالاحتباس الحراري وحرائق الغابات المنتشرة حاليا؟
الإجابة أيوة في علاقة. في البداية مع زيادة حرائق الغابات وصل الحال إلى أن الأقمار الصناعية قدرت أنها تلتقط صور واضحة للحرائق، ودلوقتي عشان يحصل الحريق بشكل طبيعي لازم انه تتوفر له 3 عناصر طبيعية تعرف بمثلث النار، وهم الحرارة والوقود والاكسجين. وبما ان معظم الحرائق بتكون في فصل الصيف بسبب درجات الحرارة المرتفعة، وبالتالي بسبب الاحتباس الحراري اللي بتسبب الغازات الدفيئة، لانها بتمتص الاشعة البنفسجية وتمنحها من الارتداد للفضاء الجوي مرة ثانية. فهنا بيتكون الضلع الاول من مثلث النار وهو الحرارة. اما بالنسبة للضلع الثاني من مثلث النار فهو الوقود، واللي بيتمثل في الاعشاب والاوراق اليابسه والجافه، ضيف عليهم الغازات الدفيئه واللي بتعتبر وقود في حد ذاتها مش بس مصدر للحراره. والضلع الثالث من اضلاع مثلث النار هو الاكسجين، وهنا الرياح كفيله بانها توفر الاكسجين اللازم لاشعال الحرائق. وبعد تكون اضلاع المثلث لاشعال الحرائق مش باقي غير الشراره اللي بيها هتبدا الحرائق، والشراره دي هتكون اما عن طريق الصواعق او الانفجارات البركانيه او حتى سقوط الصخور واحتكاكها ببعض في الاماكن اللي بيكون فيها منحدرات شديده. وبالتالي في علاقة كبيرة بالاحتباس الحراري وانتشار حرائق الغابات. ولحد هنا الحلقة خلصت، ما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الحلقة. ودلوقتي لو بتشوفنا على اليوتيوب اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، واذا كنت بتشوفنا على الفيسبوك فاعمل متابعة لصفحة محمود علي تي في وشارك الموضوع مع غيرك عشان الكل يستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.